أهلا بيكم في أول حلقات برنامج حد فاهم حاجة على قناة A-Class Channel. النهاردة هنتكلم عن ظاهرة غريبة جدا مش موجودة غير في مجتمعنا إحنا بس، وهي ظاهرة الفهلوة. ودي ظاهرة بقى منتشرة جدا في مجتمعنا. الفهلوي ده واحد هتلاقيه عامل نفسه بيفهم في أي حاجة وبيتكلم في كل حاجة. سياسة ماشي، طب ماشي، هندسة مفيش مانع، قانون ما يضرش. بالبلدي كده جاي في أي حاجة. والنوع ده بقى موجود منه كتير قوي في مجتمعنا. هتلاقيه ممكن يناقشك في موضوع عمره ما درسه ولا يعرف عنه حاجة أصلا، وهتلاقيه بيتكلم بثقة وبيحاول يقنعك كمان، وهتلاقيه بيحكي لك عن تجاربه وصولاته وجولاته في الموضوع ده. النوع ده بقى لو سكت قدامه هيفتكر إنه انتصر ويعيشها بقى، ولو رديت وخدت واديت معاه هيفتكر إنك بتتعلم منه. تعال بقى نشوف التحليل النفسي بتاع النوع ده. في علم النفس في ظاهرة مشهورة اسمها دانينج-كروجر إفكت. بالعربي كده يعني كل ما الشخص يكون فاهم قليل يفتكر إنه فاهم كتير. ليه؟ لأن اللي مش فاهم مش عارف أصلا إنه مش فاهم، فبيظن إن الصورة بسيطة وإن عنده فكرة كاملة وإن الناس مكبرة الموضوع. وفي كمان سبب تاني، الخوف من إنه يظهر بمظهر الجاهل. هو ممكن يقعد يقول أي حاجة في أي حاجة عن إنه يقول معرفش. تعال بقى أقولك لو قابلت حد من النوع ده تتعامل معاه إزاي. أول حاجة، ما تدخلش معاه معركة إثبات مين أذكى، لأنه مش عايز يثبت لك إنه فاهم أصلا. كل اللي هو عايزه إنه يحس بالانتصار. تاني حاجة، خليك انت دايما في وضع اللي بيسأل مش اللي بيجاوب على أسئلته هو. هتلاقيه بيرجع لورا ويبتدي يراجع نفسه. وتالت حاجة والأهم، لو حسيت إن الحوار معاه والمناقشة ملهمش أي قيمة انسحب بهدوء. مش لازم ندخل كل معركة، خصوصا لو الخصم متخيل إنه انتصر قبل ما تبدأ. تعال بقى أقولك تعمل إيه لو أنت نفسك عندك العيب ده، علشان ما تقعش في الفخ ده وتعمل نفسك فاهم في كل حاجة وفي أي حاجة. أول حاجة، اعترف إنك مش لازم تبقى عارف في كل حاجة وفي أي حاجة. كلمة معرفش مش عيب ومش حرام. اوعى تعتبر كلمة معرفش دي فيها إهانة ليك، بالعكس ده فيها احترام للعقل. تاني حاجة، اسمع قبل ما تتكلم. استنى للآخر يمكن تفهم الموضوع صح لأول مرة. تالت حاجة، اسأل نفسك، أنا جبت المعلومة منين وهل هي دقيقة؟ رابع حاجة، اقرأ كتير. المعرفة الحقيقية هتخليك أهدى مش أجرأ. خامس حاجة، اختبر نفسك. لو الموضوع معقد والمتخصصين مختلفين فيه ومع ذلك شايفه بسيط قوي، اعرف إنك غالباً مش فاهمه. المعرفة الحقيقية بتخلي الواحد متواضع، إنما اللي فاكر نفسه فاهم في أي حاجة وفي كل حاجة ده عادة بيبقى عايش في الدور. لازم تعرف إن مفيش حد فاهم في كل حاجة وفي أي حاجة، ولا مطلوب مننا نفهم في كل حاجة وأي حاجة. في النهاية إحنا مش مشكلتنا إننا ما نعرفش الصح من الغلط، مشكلتنا إننا فاهمين وبنكمل غلط. حد فاهم حاجة؟ اكتب رأيك في الكومنت تحت، ولو عجبك الكلام اعمل لايك وشير ودوخ على الجرس. سلام.